filles, j'espère que vous allez bien. اليوم وليت معكم مع نوتر فيديو. من هذه المرة راح تكون فيديو يكون ماشي كيما لي زوتر فيديو. اليوم مش حنديرو وصفة، لكن وريت لكم دي برودوي على لو كوريتو. اليوم راح نديرو كيفاش تابليكي الميك اب ديالك ولا واش تحتاجي في الميك اب ولا في الماكياج. ما تفهمش كوم ان ديبيتونت اللي تكون مبتدئه في الماكياج، واش تحتاج، واش دير، واش ما ديرش، شي الحاجه اللي مليحه اللي ماشي مليحه. راح نبداو اليوم بمارك الجيريان اللي هي راح نحتاج نستعملوا كما قلنا الفون دو تان ديالها سيتو، مش راح نستعمل الفيكساتور بريمر ماشي ديالها. ليسونسيال اللي هي لا مارك بيوفي. راح نتستي او جو لي تيستي معكم مانتونون تو سويت هذا لي برودوي. اوسي انا ثاني تستيهم معكم، مي انا درتها من قبل، مي اليوم راح نوري لكم كيفاش هكا لي ميك اب تاعك ما يهبطلكش تحبي بور تو لي جور ولا تحبي بور زعما هكا اون فيت. ليسونسيال اي مبتدئه كيفاش واش تحتاج في لو ميك اب. راح نبداو. راح نحتاجو الحاجه الاولى كامل راح نضغطو لابو ديالنا. راح تحتاجي تضغطي لابو ديالك. راح تحتاجي اون كريم هيدراتونت. اون كريم هيدراتونت انايا عندي اون كريم هيدراتونت، عندي بليزيور كريم، مي هذه المره راني نستعمل مع هاد لي برودوي اللي راح نوريه لكم اليوم مع لو ميك اب. نستعمل لا كريم نيفيا كار. هذه نستعملها باسكو فريمون تتمشى معهم بيان و تماتيفي لي بيان ليسونسيال و تشربها لابو. وراني حكيت لكم عليها من قبل. راح نديرها كامل في لا تنت ديالي و ونحتاجو قلنا لين كريم هيدراتونت، ونحتاجو برايمر. تحتاجي برايمر باش يفيكسي لك لا بود لي تنت اللي ديريهم. والبرايمر اللي نلاحظكم به ننصحكم به في هذه المره هي لا مارك فارماسي. ننصحكم بلا مارك فارماسي باسكو جاي اي ديبيتونت تقدر ديرو، باسكو جاي ما يعطيكش داك لو في غلوي، وما يعطيكش لو في كيما حنا نقولوا ما تبداش تلمعي، وما ماهوش ادغاتي وما هوش ماتيفيونت. ما هو مات ما هو ادغاتي، شغل يعطيك ملمس حريري ونورمالمون يتمشى معك توست تيب دو بون تو تيب دو بون ديزولي. و يخلي لك الميك اب ديالك فيكسي توت لا جورني، ولا تكون عندك سهره ولا ليسونسيال. هذا يعني ما تحيريش معاه. نحتاجو لهذا قلنا لا مارك فارماسي اللي دير كابتشر دو كون. لا مارك فارماسي ميك اب في اف اكس برو كاميرا ريدي ميك اب برايمر. شنو ليسونسيال. راح نحتاجو قلنا لهذا لو برايمر، ونحتاجو فون دو تان قلنا بيوفي. انا ديت فون دو تان بيوفي، ديت نيميرو 2 على حساب لابو ديالي تيب وعلى حساب لو تيب دو بو ديالك. نورمالمون بيوفي تتمشى مع توت تيب دو بو، ميم اللي تكون بو ساش اي بو غراس اي بو ميكست اي بو سنسيبل اوسي، باسكو ما ديرش دي بور ما ديرش هكا حاب ولا ما دير لك والو. انا سيتها جيسي جاتني مليحه. ليسونسيال قلنا وتشد 12 او كاتبين 12 تشد لك توت لا جورني وي مع البرايمر و الفيكساتور. وندير باودر تاعها لا بودر فون دو بودر بيوفي كومباكت باودر. قلت لكم انا ديت هذه نيميرو 2 و كومباكت باودر ديت نيميرو 4 باسكو نيميرو 5 فيها 5 الكات 3. نيميرو 4 نيميرو 5 جايه بيج تاع لي بانان، ونيميرو 4 جايه روزي، نيميرو 3 جايه بلو روزي. انا ديت الروزي باسكو البيج ما تجيش على لابو تاعكم، على حساب لابو تيب دو بو ديالكم. قلنا سي با لو تيب دو بو، على حساب لا كولور تاع لابو ديالكم، اسكو تي بلوندا ولا سمراء ولا على حساب واش ديري موالف. ولازم تعرفي لو تيب دو بو ديالك، مي هذه تمشي مع توت تيب دو بو. نحتاجو الفيكساتور في التالي. درت لكم اللي تقدروا تشريهم كامل، يا اي وحده تقدر تشريه ويكون في متناول الجميع. قلت لكم فيكساتور
ايسونس من لا مارك ايسونس، ورخيص مش غالي ويفيكسي وفيه اون بال لودر تاعو هايله. ايسونسيال. راح نبدا معكم. تحتاجي الى قلنا كريم هيدراتونت، فون دو برايمر، فون دو تان ليكيد، فون دو تان باودر و فيكساتور، ونحتاجو بانسو. دوك نقول لكم علاه بانسو. نحتاجو بانسو يكون هكذا بوغ تابليكي، او ما درتلكمش بلا مارك بانسو، قلت لكم لي اي وحده تقدر ديرو وتقدر تشريه. ونحتاجو اون باليت، انا درت لكم باليت هنايا صغيره اللي اي وحده درت لكم في الاخر. باليت هنايا عندي ماكسمور تاع اي شادو، هذه جابوها لي. عندي بتيت باليت هكا تقدري ديري بها، هذه تاع اي شادو و لا مارك اي شادو. ونحتاجو الغسيل. لازم اي وحده ديبيتونت لازم تكون عندها غسيل، سورتو الغسيل هي عندك تحتاجي الغسيل والفيكساتور برايمر لازم يكونوا سوا اللي يفيكسوا لك، والغسيل تحتاجي واحد اللي ما يطيحلكش باسكو غير يفوت لك طاشي يروح غير شويه سي بون. الميك اب كاع يروح لك تخسريه في باطل. ليسونسيال قلنا لازم غسيل. هنايا راحت له لا مارك تاعو، هذا سي تو موا لا مارك سي تو موا فرونسي. كيما نقولوا زيد الماء ندير كاع الميك اب ديالي ونديرو مول الميك اب بلا ما ندير هكاك شي حاجه ولا باودر كومباكت باودر من تحت العينين ولا فليسه وروعه. وتحتاجي الانتيسا. قلت لكم حاجه اللي تشوفوا غير هذا نصحكم به سي توما، ومن بعد نشوف اللي فيه لا مارك. انا المارك تاعو هنايا راحت لي، وندير لكم كابتشر ليكرون ديالو. ونحتاجو البيوتي بلندر باش هذاك اللي في التالي، هذاك الزايد اللي في التالي كامل نشفوه. نحتاجو ثاني فاغاجو. هنا فاغاجو عندي سي تو موا فرونسي اللي جاك من لي. ونحتاجو الكوتون ديس كل لانجات باش هكا طيح لنا كاش حاجه ولا في لابو تاعنا نمسحوها. قلت لكم. ونحتاجو لي ليفر ديالنا. ونحتاجو لي سورسيل. تحتاجي لي سورسيل كريون كي ديبيتون كريون، ولا تقدري بالجال. وكاين انا نوريكم اليوم الكريون. هنا الكريون تاع هدى بيوتي، نيميرو 311 جاي مارون فرونسي. ولي ليفر ديالي ندير لكم هذا سي تو موا روج ا ليفر فيتر اللي ما يطيحش. النيميرو تاعو نيميرو 1 و توني 24 اور. هذا كان مليح نصحكم به. شوف كيف يجي داير فاتر بلي فاتر. و ندير الكريون في ميلافغ تاع هدى بيوتي نيميرو 303 جاي نيوت. راح نبدا معكم. قلت لكم تحتاجوا لونتيسير. انا عندي اونتيسير بليزيور اونتيسير، مي في بيوفي ما احتاجش الانتيسير باسكو كي نديرها في لي سيرم ديالي ما يبانوش. ما عنديش لي سيرم بزاف. ليسونسيال قلنا تحتاجي الانتيسير. راح نوري لكم كيفاش نبداو نابليكيو. راح نبدا بلا كريم هيدراتونت. راح نحط لا كريم هيدراتونت في لابو ديالي. راح جيساي تو سويت معكم. راح نابليكي لا كريم هيدراتونت ونولي. بعد ما ابليكيت ما كريم هيدراتونت راح ندوز للبرايمر. ما كريم هيدراتونت شوفوا باش تبان لكم بيان. قلنا مول لا كريم هيدراتونت تحتاجوا للبرايمر ديريها على يدك وتمسحي هكا بيان ليسونسيال. ودوكا نروحو للبرايمر. قلنا لا مارك فارماسي. راح نديرو دوك نوريكم كيفاش يجي داير. يجي هكذا تيب تاعو صغير. دوك نفتحو. قلت لكم جاي ترونسبارون. شوفوا ترونسبارون. راح نديرو في لابو ديالي ونولي لكم تابليكي في لابو ديالك بيديك. اللي في بعد ما درت البرايمر ما نقدرش نوري لكم، مي لو كان واحد شد لي وكنسيد في يديا. قلنا البرايمر كي ديري غير شويه تحطي هكا في يدك غير شويه وتفوتي لكاع لو فيزاج ديالك ما تقويش. اسونسيال. قلنا مور البرايمر راح ندوزو قلنا الانتيسام اللي عندها ليسان. انا قلت لكم على مارك بيوفي عندها الانتيسام تاعها، مي ما جي با اوبليجي. راح نوري لكم الفوندو تاع الكيت تاعها.
قلنا هذه هي الفوندوتان ليكيد دوزور بيوفي فول كوفريج، هي ماهيش فول كوفريج. فاونديشن قلتلكم نيميرو 2 فول كوفريج هي قلنا 47 اس 1 تاع الشمس. فول كوفريج فاونديشن قلتلكم انايا هو قال لي نعطيك نيميرو 2 3 انا ما عرفت تعطيني نيميرو 2 جيت على وتجي نيميرو 2. قلت لكم هذه راح نابليكيها لكم نوريكم التكستشر تاعها كيفاش دايره. دوك نوريلكم شوفوا كيفاش داير التكستشر تاعها جاي ليكيد مع ونديرو بالبانسو. دوك نقول لكم علاه نديرو بالبانسو باسكو في هذا الميك اب اللي راني ننصحكم به ديري بالبانسو ومن بعد ابليكي ببيوتي بلندر، باسكو كي درتها بيوتي بلندر وحدها عطاتني ايفي قلوي بزاف شغل لامع بزاف وتولي مزيته لابو تاعك مالغري لابو تاعي انا ناشفه ماشي ساش تري ساش. دونك مي كي درتها بالبانسو اي ابري تلاخريها بال بيوتي بلندر غير هذوك الباقي ديريهم تحسي لو في تاعها ماتيفيون زعما تحسيها شغل ناشفه على لابو تاعك تحسيها ابليكيه بيان. دونك ننصحكم ببانسو تاع فونديشن ومن بعد ديروا تابليكوها ببيوتي بلندر تابليكيها. دوك نوريكم كيفاش وتكوني هي راني شاده تابليكيها هكا et après نوتيها كامل et après في قلت لكم ايه بخير بيوتي بلندر ندير غير هكا طبطبه هكا غير هكا شغل هكا تلاخر هذاك اللي في تاعكم. وانا جو تيستي نديرها شويت اونلي. قلت لكم دوكا راح نديرو ننتقلوا باش نديرو بودر ديالنا. دوكا انا عطيتكم باش اللي البيجي ديالهم زعما مالغري تكون عندنا شويه بيجي تاعها قليل ولا يناسب مع كاع لو بيجي اي بيجي يتناسب معاه. قلنا نديرو بودر تاعها بيوفي ديت نيميرو 4 نوريكم كيفاش دايره وما تجيش فيها الوسموه ما تجيش فيها البونجه ديالها البونجه ديالها وحدها باش تكون عندك اسونسيال. قلت لكم ها هي جايه غازي راكم تشوفوا باش نوريها لكم بيان جايه غازي راكم تشوفوا فيها بنت شويه جايه غازي. قلت لكم جايه شويه غازي كلار راح ديريها بهذه ولا ديريها ببانسو راح نديرها على لابو ديالي ونولي لك اللي في مور اللي درت فوندوتان اللي هي قلت لكم بيوفي نيميرو 4 راح ننتقلوا لي سورسيل ديالي راح ناخذهم بهذا لو بانسو نيميرو 311 راح ندير معاهم بانسو نوار باسكو انا ديماج ميلونج لو مارون افيك لو نوار. نوار نديرو في لافام كيما نقولوا الحاجب هكذا الحاجب جاي هكذا من النوار نديرو منا والمارون نجيبو منا هكا ليسونسيال راح نديرو في مي سورسيل ونرجع. قلت لكم لي في بعد ما درت مي سورسيل افيك هاد لو بانسو درت له بانسو نوار تقدري ديري بلو جيل تقدري ديري اي حاجه ليسونسيال. قلنا راح نروحو للغسيل الغسيل باش ديري كومباكت باودر تقدري ديري باودر بودر ليبر ديريها تحت عينيك. مي انايا ما قولتش عليكم قلت لكم البيجي اللي يساعد الجميع يعني حاجه اللي ديريها وما درتكمش كونتورينغيتو. مي سي انايا الفراج تاعي فيه الجهه تاع الوسمه الجهه فيه كونتورينغ فيه كلش. مي راح ندير لكم غير كونتورينغ غير بودر ماشي ليكيد ولا ليسونسيال. راح ندير غير البودر معاكم باش ما نقويش عليكم البيجو وراح نديرو لو غسيل ديالنا. دوك نوريكم شوفوا كيفاش داير الغسيل الاخرى تاعو البروس تاعو تعطي فوليوم و ميم طون ماشي غير تعطي فوليوم برك تعطي فوليوم و كلش ليسونسيال مليحه بزاف هذه تاع سيتومو ما فيهاش انواع شغل فيها غير هذه تعطي شغل تكبرهم يرجعوا متناسقين كلش. راح نديرها باش اللي ما يعرفش يدير الغسيل راح ندير الغسيل ونولي لكم اللي في قلت لكم الغسيل الا تواسلكم ولا ديروا
الا توسلكم شويه ديروا بكوطون ديسك ولا ما تكونوا دايرين بودغ لي تحت عينيكم تقدروا ديروا كوطون تيج ولا تنحوا ابان هذاك الاخر زيت ليسونسيال. انا هذا قلت لكم كامل كاع ما يغلط شويه يطيح ليسونسيال. دوكا راح نروحوا للافغ راح نستعمل هذا الميود تاع نيميرو 303 تاع هدى بيوتي، ونستعمل هذا غوج على فوتر تاع سيتو موا لا مارك نيميرو 1. شوف مكتوب بيج ناتوريل، هي مكتوب بيج ناتوريل مي هو ماهوش بيج، هو نيوت. راح ندير هذا تكشغل طراسي به فمك، هذه تفهموها بلا ما نديرها قدامكم. طراسي به فمك وهذا ديريه في الوسط. قلت لكم اللي فيه راح نديرو وندير فوقه هذا كامل ونولي ليسونسيال اللي فيه. قلت لكم درت هذا انا دوك واش درت هذا درتو كامل في فمي، كنت راسيت بهذا ومن بعد واش جبت هذا درتو كامل فوق وتوسي هكا فمك تولع تمسحي فمك بشويه. ودوكا راح نروحوا للفاراجو. قلت لكم نسيتو موا عندي الجهه الغازي والجهه الكليب روج والجهه تاع جاي برونزور، تقدر دير كونتورينغ، تقدر ليسونسيال. راح ندير شويه هذا البرونزور وندير شويه بلاش ليسونسيال. راح ندير شويه ونولي كملت لي ديبيتونت اللي راني نوريهم في الفيديو. ما تقوش فاراجو، ما تقوش كونتورينغ الا درتو كونتورينغ، وما تقوش برونزور الا درتو برونزور و ليسونسيال. دوكا نروحو لا باليت تاع اي شادو نديرو دوك نحلها اللي في جايه هكا و تنحى منها. قلت لكم اللي في انايا شوف لي كولور اللي فيها، مي انا راح ندير ديبيوتونت. راح ندير بور لي ديبيوتونت راح نوريلكم كيفاش ديروا هذه تاع كل يوم، مش راح ديروا هذا تاع راس ولا قلت لكم بور توجور ولا هكا. هذا ديريه ولا سهره خفيفه نديروا الباج. راح نشدوا الباج وين تشديه ديريه في فوق عينك ابان، وبعد تشدي البلون هذا ديريه من جهه كيما حنقولوا في الاول تاع عينك من فما ليسونسيال، باسكو ما نقدرش نوري لكم وكل وحده واش تحب دير ليسونسيال. انا هكذا وريت لكم نورمالمون درت خدمتي وراح ندير قلنا لي في مور اللي كملنا ودرت. قلت لكم انا ندير لكم باسكو بعد التصوير قلت لكم درت الباج هذا طرفاني كامل واش يبان لكم، درتو في عيني من الفوق شويه باسكو هذه جايه شويه بايتي، ودرت هذا البلون درتو في قدام. ودوكا راح نديرو فيكساتور اكستريم ميك اب فيكسينغ سبراي. نديرو الفيكسينغ سبراي ديالنا تاع كابيت بيرفكت ميك اب فيكسينغ سبراي ايسانس. راح نوريه لكم اللي فيه هذا هو نفتحو هكا اهي، ومن بعد ترشيه من البعيد، تشديه من البعيد وترشيه ديري هكا من البعيد وزي زعما ها هيك ديريه منه. انا عطيتكم المسافه. راح نديرو كامل على اللي فيه. هذا هو الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. المره الجايه نوتر فيديو نورو الوصفه ديالنا وديروا لي. انا درت لكم قلتوا لي واش الميك اب اللي نحتاجوه كوم ديبيوتونت ودرت لكم، وقولوا لي نتوما واش ندير لكم في لا بروشين فيديو ان شاء الله. وان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وثاني راح ندير لكم ميك اب واحد اخر وكاع واحد اخرين ليسونسيال. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وعلى لي تانت كاين ثاني كاين شوفوا كيما هنا عندي ريمال، عندي هذيك سبليم ثاني ملاح. قلت لكم ليسونسيال من بعد نديرو ميك اب واحد اخر ليسونسيال اللي فيه. وان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وماذا بكم تنساوش تضغطوا على زر لايك و سابوني اللي مازال ما اشتركوش. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. او ريفوار الفيديو القادم ان شاء الله. باي باي.